على أعتاب النهار قف شامخا واجمع خيوط الشمس، فقد آن الأوان كي تنحت من صخور أيامك تمثال سعادة. آن الأوان بأن تنزع روحك من جحيم الألم، لتزرع حنطة تفاؤل بطينة قلبك لا يربلها شيطان الفشل. هيا انهض، هيا انهض وأوشم سواعدك بخطوط الحياة. ارفع رأسك عاليا عاليا، ولا تجعل لبصرك أمدا معلوما. أطلق عنان الحلم والحياة والأمل، فقد آن الأوان أن تكون. تحرك وانفض عنك غبار الخيبة والركود، أشعل فتيل النهايات في أوجاعك، أعد ترتيب تلك الفوضى التي أحدثتها صراعاتك الغبية، وامض في طريق الحياة بابتسامة الرضا والحبور، واحمل بسلال العطاء ما يشبع جوع الرعاة في صحراء الحرمان. أسقهم قطرات الوداد، واجعل حديثك إليهم كالغيث، كي تعيد إليهم ربيع أيامهم السالفة. وكن أنت الغيث، فقد آن الأوان أن تكون. واصل مسيرتك ولا تلتفت إلى تفاصيل الذكريات، كن أنت الحاضر والمستقبل، واترك الماضي تائها في دهاليز النسيان. فقد آن الأوان كي تشعل في نفسك جدوة الهمة، مارس العمل واخلق لذاتك تاريخا تسعد به، تلذذ بالتعب وقاتل من أجل أن تصل إليه، كي تسعد بقوة الإرادة. واكتب بهمتك دقائق عيشك من قبل أن تكتبك، فقد آن الأوان أن تكون. داوي جراحك ولا تأبه بتمتمات ذاتك، وانطلق بروح جديدة. اقتحم أسوار الحياة واستوطن ساحات السعادة، وكن كالغيم الشامخ في كبد السماء، فذاتك هي ذاتك، فكن أنت هي، وانتشلها من فراغات الانكسار، فقد آن الأوان أن تكون. أضع عتمات الفقد بمصابيح الأمنية، واملأ ثقوب الأزمنة الغابرة بنور الحلم. حلق في فضاءات الطموح، واجمع من كواكب الهمة نورا يضيء طريقك. ثابر ثابر واجمع شتات أحلامك، ثم اخلق لها موطنا على أرض واقعك. فما أروع الطموح إن صحبه حلم بارتفاع السماء. حياتك مفردة، والأيام لن تمنحك فرصة أخرى كي تعيشها كما تريد. فانسى الأمس وكن أنت اليوم والغد، واكتب طموحك بمداد الهمة والتفاؤل، وارسم تفاصيل عيشك من جديد، فقد آن الأوان أن تكون. والفتى الناجح من قال أنا، الخطى تبدع والقول حكم، والرضا يشرق والوجه سنا. إنما الناس وقضايا وقيم، والحضارات نماء وبنا، وشباب بهدى الله التزم، زرع الخير وصان الخير.